بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا بكم في قناتنا قناة كروشيه كورنر. بالنسبة للناس اللي أول مرة تشوفني أو تشوف القناة، أنا اسمي ريم حبيب. أتمنى طبعا إن فيديو النهاردة يعجبكم، أتمنى تشرفوني وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس علشان إن شاء الله وبإذن الله يوصلكم كل جديد في القناة النهاردة. وإن شاء الله وبإذن الله هنكمل مع بعض الجزء الرابع من الرانر أو مفرش اللي ابتديناه مع بعض في الفيديوهات السابقة. هبتدي بسم الله باني ابتدي اعمل منزلقه من العمود الاول للعمود الثاني ومن العمود الثاني للعمود الثالث. تمام، يبقى انا هبتدي اشتغل معايا فوق العمود الثالث، هبتدي اشتغل معايا اطلع معايا الارتفاع بتاعي الاساسي 4 سلسله. تمام، هبتدي اشتغل اعمده فوق الاعمده، بالشكل ده كده. في اول فراغ هيقابلني هشتغل 2 اعمده، هشتغل 3 سلسله واتجاهل ال3 اعمده اللي عليهم الدور، وابتدي في الفراغ اللي بعده اشتغل 2 عمود. هشتغل معايا 4 اعمده فوق الاعمده، يبقى دي اول عمود هشتغل في ال4، التاني، التالت، بالشكل ده كده، الرابع. تمام، ثانيه واحده. هشتغل بعد كده معايا 2 سلسله واتجاهل ال2 اعمده اللي عليهم الدور، وابتدي اشتغل معايا في ال2 سلسله. هنا هشتغل 2 عمود وهشتغل اعمده فوق الاعمده، وهشتغل في ال3 سلسله هنا 2 عمود. يبقى انا هشتغل 2 وكمان 6 وكمان 2، يبقى المجموع معايا هيبقوا معايا 10 اعمده. هشتغل ال10 اعمده وارجع لحضراتكم ان شاء الله. ورجعت بعد ما اشتغلت معايا ال10 اعمده زي ما شرحتهم لحضراتكم، وبعد كده التكرار الاساسي بتاعي 3 سلسله واشتغلت الصدفه مكانها. تمام، هبتدي هنا اعمل ايه؟ هبتدي هنا اشتغل معايا 4 سلسله. تمام، يبقى 2 3 4 بالشكل ده، واجي في الفرق في مجموعه السلاسل الاولى اللي هتقابلني هعمل غرزه حشو، هعمل 4 سلسله، وابتدي الفراغ اللي بعده. انا هشتغل السطر ده في الفراغات، هشتغل في الفراغ اللي بعده هشتغل صدفه اللي هي تكرار بتاعي 3 اعمده. ادي اول عمود، التاني، التالت، اتنين سلسله، وفي نفس المكان هشتغل معايا 3 عمود. يبقى انا اشتغلت دلوقتي في الفراغ عندي صدفه. تمام، العمود الثالث هبتدي اشتغل معايا 1 2 3 4، وفي الفراغ اللي عليه الدور هشتغل غرزة حشو. يبقى انا هشتغل فراغ هشتغل فيه غرزة حشو، وفراغ هشتغل فيه صدفة. يبقى الفراغ اللي عليه الدور هبتدي اشتغل معايا زي ما قلت لحضراتكم، هكرر الصدفة. يبقى انا التكرار عندي بالشكل ده، هشتغل بس في الفراغات. تمام، بالشكل ده هكمل جزء الفراغات وارجع لحضراتكم ان شاء الله. ورجعت لكم بعد ما اشتغلت معايا الجزء اللي شرحته لحضراتكم. انا لو العدد عندي مظبوط، لو عديت هبتدي الاقي عندي 1 2 3 4 5 6 7 8. تمام، يبقى انا عندي دلوقتي 8 صدفات معايا في نص الاول للمفرش. هبتدي اعمل ايه؟ هبتدي اعمل معايا هنا ال3 سلسله. تمام، التكرار بتاعي، وهشتغل 10 اعمده. هشتغل هنا 2 عمود، وبعدين اشتغل ال6 اعمده،
واشتغل في الفراغ هنا 2 عمود، يبقى المجموع معايا 10 أعمدة. هشتغلهم وارجع لحضراتكم ان شاء الله. ورجعت بعد ما اشتغلت معايا ال10 أعمدة زي ما شرحت لحضراتكم. ابتديت اشتغلت معايا دلوقتي هنا 2 سلسلة، سوري، هنا 2 سلسلة. هتجاهل 2 عمود، وفوق العمود الثالث هبتدي اشتغل أعمدة. يبقى ادي اول عمود، هشتغل أعمدة فوق الأعمدة. في الفراغ هشتغل 2 أعمدة، هشتغل 3 سلسلة، اتجاهل ال3 أعمدة اللي عليهم الدور، وابتدي في الفراغ اللي بعده اشتغل 2 أعمدة. اشتغل معايا بعد كده 4 أعمدة فوق الأعمدة. العمود الثاني، الثالث، الرابع. هشتغل 2 سلسلة، اجي في الفراغ اللي عليه الدور هشتغل فيه 3 أعمدة. هشتغل 2 سلسلة واتجاهل 2 عمود واشتغل 4 أعمدة فوق الأعمدة. هشتغل عمودين في الفراغ اللي عليه الدور. هشتغل 3 سلسلة، اتجاهل ال3 أعمدة واشتغل أعمدة في الفراغ اللي بعده. يبقى هشتغل 2 أعمدة، ادي 1 2. هبتدي اشتغل 4 أعمدة فوق الأعمدة. هشتغل 2 سلسلة، تمام. وهبتدي اشتغل معايا هنا ال10 أعمدة. هبتدي اشتغل 2 أعمدة في الفراغ، 6 أعمدة فوق الأعمدة، وهبتدي اشتغل في ال3 سلسلة. هشتغل هنا 2 عمود، يبقى المجموع عندي 10 أعمدة. وهبتدي اكرر معايا تكوين الصدفات زي ما اشتغلت الجزء الاول. هبتدي اشتغل الجزء ده، هبتدي اعمل في الفراغ الاول 4 سلسلة غرزة حشو، 4 سلسلة. وفي الفراغ التاني هبتدي اكون صدفة، وهشتغل في فراغ واسيب فراغ، تمام. ورجعت بعد ما اشتغلت معايا ال8 صدفات زي ما شرحتهم لحضراتكم في الجزء الاول، اشتغلتهم في الجزء التاني من المفرش او في الجنب التاني من المفرش. وبعد كده اشتغلت معايا ال10 أعمدة زي ما شرحتهم قبل كده، تمام. هبتدي اشتغل معايا دلوقتي 2 سلسلة، واجي هنا اتجاهل 2 أعمدة واشتغل فوق العمود الثالث. هشتغل كمان 3 أعمدة فوق باقي الأعمدة بالشكل ده كده. في الفراغ هشتغل 2 أعمدة. هشتغل 3 سلسلة، اتجاهل ال3 أعمدة، وفي الفراغ اللي بعده هبتدي اشتغل معايا أعمدة.
تمام. هشتغل هنا معايا 4 أعمدة فوق الأعمدة، هشتغل معايا 2 سلسلة واجي في الفراغ اللي عليه الدور واشتغل 3 أعمدة، هشتغل 2 سلسلة وانهي معايا الدور باني اعمل منزلقة في اول عمود انا اشتغلته بالشكل اللي حضراتكم شايفينه كده. تمام. ابتديت معايا السطر الجديد، هبتدي اعمل معايا ال4 سلسلة الارتفاع الاساسي بتاعي. تمام. وهشتغل بعد كده 2 سلسلة مسافة الفراغ. هبتدي اتجاهل اول وتاني، انا شغال على اول عمود هتجاهل التاني والتالت، ابتدي اشتغل فوق الرابع. تمام. هبتدي اشتغل في اعمدة فوق الاعمدة، هشتغل في الفراغ 3 اعمدة، هشتغل 3 اعمدة فوق الاعمدة، هشتغل 2 سلسلة واتجاهل ال3 اعمدة اللي عليهم الدور وابتدي اشتغل في الفراغ معايا 2 عمود بالشكل اللي حضراتكم شايفينه كده. هبتدي اشتغل معايا ايه؟ هبتدي اشتغل معايا اعمدة فوق ال10 اعمدة، وفي ال3 سلسلة هشتغل معايا 2 عمود. اشتغلت معايا ال14 عمود زي ما شرحت لحضراتكم. تمام. يبقى انا لو عديتهم هيبقوا معايا 14 عمود. بعد كده اشتغلت معايا 3 سلسلة واشتغلت اول صدفة الاساسي عندي. هبتدي اشتغل بعد كده انتقالاتي هتبقى 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، وهاجي فوق غرزة الحشو هعمل غرزة حشو في السطر ده. هيبقى انتقالاتي 5 سلسلة مش 4. هبتدي اعمل 1 2 3 4 5، واجي فوق الصدفة اللي عليها الدور اشتغل صدفة. يبقى انا هشتغل فوق الصدفة صدفة، وانتقالاتي هتبقى 5 سلسلة غرزة حشو 5 سلسلة. تمام. هكررهم فوق كل الصدفات اللي عندي وارجع لحضراتكم ان شاء الله. تمام بالشكل ده. ورجعت بعد ما اشتغلت تكرار الصدفات بتاعتي. تمام. ودي اخر صدفة عندي. اشتغلت بعدها 3 سلسلة واشتغلت ال14 عمود بتوعي. تمام. هبتدي دلوقتي اشتغل معايا 2 سلسلة واتجاهل 3 عمود، واجي فوق العمود الرابع هبتدي اشتغل عمود. هشتغل اعمدة فوق الاعمدة، هشتغل في الفراغ اللي عليه الدور 3 اعمدة، هشتغل معايا 3 اعمدة فوق الاعمدة، العمود الثالث، هشتغل معايا 2 سلسلة
واتجاهل 2 عمود واجي فوق العمود الاخير اشتغل عمود. في الفراغ اللي عليه الدور هشتغل عمود. فوق ال3 اعمدة هشتغل اعمدة. في الفراغ اللي عليه الدور هشتغل عمود. هشتغل فوق اول عمود هشتغل عمود. هشتغل 2 سلسلة. تمام. واجي هنا اعد 1 2 وفوق العمود الثالث اشتغل عمود. كمان عمود فوق العمود. كمان عمود. بقى انا كده اشتغلت 3 اعمدة فوق 3 اعمدة. هشتغل معايا في الفراغ 3 اعمدة. هشتغل 3 اعمدة فوق الاعمدة. بالشكل ده كده. هشتغل 2 سلسلة واتجاهل باقي الاعمدة واجي في الفراغ اللي عليه الدور ابتدي اشتغل معايا 2 عمود وابتدي اكمل فوق الاعمدة اعمدة وفي الفراغ هشتغل اعمدة. يبقى عندي 14 عمود. تمام. يبقى هشتغل هنا 14 عمود وهاجي انتقل 3 سلسلة وابتدي اكرر جزء الصدفات عندي بنفس التكرار اللي شرحته لحضراتكم. تمام. ورجعت بعد ما اشتغلت معايا تكرار الصدفات بتاعتي، ان اشتغلت فوق كل صدفة صدفة، وانتقلاتي اشتغلتها معايا 5 سلسلة فوق غرزة الحشو، اشتغلت غرزة حشو واشتغلت 5 سلسلة واشتغلت الصدفة اللي بعدها. اشتغلت بعد كده اخر حاجة اخر صدفة اشتغلتها الانتقالي الاساسي 3 سلسلة واشتغلت معايا 14 عمود زي ما شرحت لحضراتكم قبل كده. هبتدي دلوقتي اعمل ايه؟ هبتدي دلوقتي اعمل 2 سلسلة. هعد 1 2 3 وفوق العمود الرابع هبتدي اشتغل عمود. هشتغل فوق العمود عمود. كمان عمود. يبقى انا كده اشتغلت 3 عمود. هشتغل في الفراغ 3 عمود. هشتغل بعد كده 3 عمود. واحد 2 اشتغلت 3 عمود فوق 3 عمود. تمام. بالشكل ده كده. هبتدي اشتغل معايا 2 سلسلة واجي فوق اخر عمود عندي هنا هشتغل عمود. هشتغل في الفراغ اللي عليه الدور عمود. فوق ال3 اعمدة هشتغل 3 اعمدة. 1 2 3. الفراغ اللي عليه الدور هشتغل فيه عمود. هاجي اعد هنا في مجموعة السلاسل ال6 سلسلة اللي عندي اللي اشتغلتهم اول السطر. هعد 1 2 3 وفي الرابع في السلسلة الرابعة هدخل واعمل منزلقة معي بالشكل ده. يبقى ده التكرار بتاعي بتاع السطر ده. تمام. ابتديت معايا السطر الجديد باني هطلع معايا 4 سلسلة.
ده اول عمود عندي في الدور. هبتدي اشتغل في الفراغ اللي عليه الدور، هشتغل 2 عمود، هشتغل 2 سلسلة واتجاهل 1 2 3، وفي العمود الرابع هبتدي اشتغل عمود، هشتغل العمود التاني، هشتغل العمود التالت. تمام. هشتغل بعد كده 2 سلسلة واتجاهل ال3 اعمدة اللي عليهم الدور، وابتدي في الفراغ اشتغل معايا 2 عمود. ادي اول عمود، وادي تاني عمود. هبتدي بعد كده اشتغل معايا اعمدة فوق ال14 عمود، واعمدة و2 عمود في ال3 سلسلة. يبقى انا هشتغل 14 عمود بعد كده، وكمان 2 عمود في ال3 سلسلة اللي عليهم الدور. اشتغلت معايا مجموعة الأعمدة زي ما شرحتها لحضراتكم. لو جينا عدناهم هنلاقي معانا 18 عمود. بعد كده اشتغلت معايا 3 سلسلة، واشتغلت أول صدفة اللي عليها الدور. هبتدي اشتغل معايا بعد كده الانتقال هنا بين الصدفات هيبقى 8 سلسلة. تمام. انا كده اشتغلت 8 سلسلة. هاجي فوق غرزة الحشو هعمل غرزة حشو، هشتغل كمان 8 سلسلة، واجي انتقل على الصدفة اللي عليها الدور وابتدي اشتغل معايا فوق الصدفة صدفة. يبقى انتقالاتي هنا هتبقى 8 سلسلة. تمام. هخلص جزء الصدفات وارجع لحضراتكم ان شاء الله. ورجعت بعد ما اشتغلت معايا التكرار بتاعي بتاع الصدفات بتاعتي. اشتغلت فوق كل صدفة صدفة، والانتقال هنا 8 سلسلة. اخر صدفة اشتغلتها والتكرار بتاعي 3 سلسلة. تمام. اشتغلت بعد كده 18 عمود زي ما شرحتهم لحضراتكم، واشتغلت بعد ال 18 عمود اشتغلت 2 سلسلة. هبتدي اعد 1 2 3 فوق العمود الرابع هبتدي اشتغل عمود، فوق العمود اللي بعده هشتغل عمود، فوق العمود هشتغل عمود. يبقى انا كده اشتغلت 3 عمود. هشتغل معايا بعد كده 2 سلسلة. بعد ما اشتغلت معايا 2 سلسلة هتجاهل الأعمدة اللي عليها الدور، وأجي في أول فراغ هيقابلني هبتدي أشتغل 2 عمود. يبقى أنا كده اشتغلت 2 عمود معايا. تمام. هبتدي أشتغل معايا فوق الأعمدة أعمدة، هشتغل 4 أعمدة. يبقى دي أول عمود، 2 3 3 بالشكل ده كده. العمود الرابع هبتدي اشتغل معايا 2 سلسلة، وفي نفس مكان العمود هشتغل كمان عمود. هبتدي اشتغل اعمدة فوق ال3 اعمدة الباقية. هشتغل في الفراغ اللي عليه الدور 2 عمود. هشتغل 2 سلسلة واعد 1 2 3، وفوق العمود الرابع هبتدي اشتغل عمود، العمود التاني، العمود التالت بالشكل اللي حضراتكم شايفينه كده. هبتدي اشتغل معايا 2 سلسلة، واجي هنا ابتدي اشتغل معايا في اول فراغ هيقابلني هشتغل 2 عمود، واكمل ال 18 عمود زي ما شرحت لحضراتكم في الجزء اللي قبل كده.
يبقى هشتغل 2 عمود في الفراغ، واشتغل فوق الاعمده اعمده، وفي اخر 3 سلسله هشتغل 2 عمود. وهبتدي اكرر جانب الصدفه صدفه، 8 سلسله غرزه حشو، 8 سلسله صدفه. هخلص الجزء ده وارجع لحضراتكم ان شاء الله. ورجعت بعد ما اشتغلت معايا تكرار الصدفه بتاعي في الجانب بتاع الصدفات بتاعتي، واشتغلت اخر صدفه معايا. اشتغلت بعد كده 3 سلسله، واشتغلت معايا ال 18 عمود زي ما شرحتهم لحضراتكم. اشتغلت في 3 سلسله 2 عمود، وفوق الاعمده اعمده، وفي اول سلسله عندي اشتغلت 2 عمود. هبتدي اشتغل معايا دلوقتي 2 سلسله، واعد من السطر اللي قبله 1 2 3، وفوق العمود الرابع هشتغل عمود، العمود الثاني، العمود الثالث. يبقى انا كده اشتغلت 3 اعمده فوق 3 اعمده. هشتغل بعد كده معايا 2 سلسله، تمام، واتجاهل ال3 اعمده اللي عليهم الدور، واشتغل معايا في فراغ السلاسل 2 عمود، هشتغل بعد كده 4 اعمده فوق الاعمده. ده اول عمود، التاني، التالت، الرابع، هشتغل بعد كده 2 سلسله، تمام، وفي نفس المكان هشتغل كمان عمود، تمام، هشتغل عمود فوق العمود، هشتغل عمود فوق اخر عمود عندي، هاجي هنا فوق اول عمود انا اشتغلته ال4 سلسله، اعد 1 2 3 4، واجي في السلسله الرابعه وادخل واسحب منزلق، تمام، بالشكل اللي حضراتكم شايفينه كده. يبقى انا كده ده التكرار بتاعي للسطر ده، تمام. احنا الحمد لله النهارده كده وصلنا لنهايه الفيديو بتاعنا. ان شاء الله هنكمل في اجزاء تانية جديده، باقي المفرش او الرنر اللي احنا بنشتغله مع بعض، تمام. اتمنى طبعا ان انتوا تكونوا بتطبقوه معايا خطوه بخطوه، واتمنى تجربوه ويعجبكم ان شاء الله. وباذن الله هنكمل مشروع في فيديوهات جديده. بحب اشوف تعليقاتكم طبعا، اشوف ارائكم، لو في حاجه نعملها مع بعض ببقى مبسوطه جدا. الحمد لله وصلنا لنهايه الفيديو. اشوفكم ان شاء الله وباذن الله في فيديو جديد على خير. ميرسي ليكم، سلام عليكم.